يبلغون رسالات الله. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. سبحان الله. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. وكفى بالله وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.